مرحبا بكم في صحة معك. كل يوم نجيب لكم موضوع جديد على الصحة، التغذية والجمال. إذا تابعتوا الحلقة تاع اليوم راكم رايحين تعرفوا كيفاش تهناو من المشكل تاع الشخير. في رايكم صح الواحد كيكون يشخر نغلقوا له نيفو يحبس من الشخير؟ صحيح، على خاطر يولي يتنفس من الفم تاعو. مي لازم تعرفوا بلي المشكل تاع الشخير ماشي غير في الأنف. الشخير يجي بسبب ضيق في التنفس. النفس يحبس بين 10 حتى ل 15 ثانيه وتصرى رعشه بين الحلق والحنجره ولا كيما يقولوا رينكس فرانكس ودير الصوت اللي نعرفوه تاع الشخير. الشخير عنده عده اسباب، منها تراكم الدهون في الرقبه، ضيق في الحنجره اللي يزيد مع الكبر سورتو عند الرجال، الرقاد بطريقه خاطئه على مخده عاليه بزاف ولا حاطه بزاف، وربعه اوسي التدخين. نقدم لكم نصائح بسيطه باش تهناو بالمشكل تاع الشخير. لازم تنقصوا الوزن وتتعشاو بحاجه خفيفه، خيروا مخده اللي توالمكم باش تنفسوا مليح، سيو ترقدوا على الجنب، اي بيان سور حبسوا الدخان. لازم تعرفوا بلي الشخير يقدر يشكل خطر على صحتكم، خاطر الا تنوض راسك يوجع وقد ما تشرب الماء مازالك تحس بالعطش سورتو ولا تعرق في الليل ما في الشتاء، هنا لازم ابسوليومون تروح تشوف طبيب على خاطر يقدر يكون مشكل صحي ولا مشكل مام خطير. ان شاء الله نكونوا فدناكم في الحلقه تاع اليوم. تقدروا تعاودوا تشوفوا صحه ماك سور انترنت، فيسبوك ولا في اليوتيوب. تهلاو في صحتكم وبقاو على خير.